سلام الله عليكم اخواني اخواتي متتبعي قناة ايموبلي السوالمي ولا قناة دنيا ايموبلي السوالمي. مرحبا بكم في هذا العقار جديد والشقه اللي بالطابق الارضي. la superficie ديالها كتبقى اخويا في 96 متر باحسن ثمن. موقع التواجد ديال هاد الشقق جولة في مدينة حد السوالم، immeuble اللي مازال جديد. كنتمنى والله يسخر الموالين ان شاء الله، والله يسخر المقاول اللي صراحة عطانا finition اللي ممتازه. اليوم جبنا لكم هاد العرض وهاد الشقة اللي كتميز ب la clim اللي صراحة clim centralisée. كنتمناو ان شاء الله تكون من نصيب شي واحد يستاهل ان شاء الله، وتكون من نصيب واحد من المتابعين ديالنا ان شاء الله. اذا على بركة الله، احنا في الطابق الارضي. بالنسبة لهاد الشقة هذه كما قلت لكم وللتذكير فكتواجد في مدينة حد السوالم. بالنسبة لشروط الدعم توفر عندنا الاخوان، والموقع حتى هو لاعب، يعني موقع قريب لك الجامع، قريب لك مرافق، قيصريات، الى غير ذلك، يعني اي حاجة ضرورية للحياة اليومية فهي قريبه ليك ان شاء الله. اشنو كتعطاك في هاد الطابق؟ باب ديال تركيا، شي حاجة اللي blindée. على l'entrée ديالنا كما كنشوفوا déjà كاينه séparation ديال الصالون وبين la salle de bain وبين l'installation ديال la télévision ديال الصالون، déjà مسيباريا بهاد العود وبهاد l'habillage وبهاد ال bardage اللي صراحة كنتمناو باش هاد العرض ان شاء الله ينيل الاعجاب ديالكم ويكون من نصيب شي واحد اللي كيستاهلو من القناة ديالنا. اذا على بركة الله، finition top، شي حاجة من نوع رفيع، كيقول لك علامة الدار من باب الدار. انا خويا la clim، عندك تريا كريستال، شي حاجة اللي ممتازه. و en face لك كاين l'installation ديال la télévision اللي جاتنا مخدومة بال bardage وب هاد الجمالية وبهاد الابداع. هنا غنشوفوا la salle de bain ديال les invités واللي جاتنا كبيرة وممتازه. كما كنشوفوا miroir électrique، vasque بال meuble ديالو، وشي حاجة اللي داويه على راسها. عندك possibilité باش séparer الدوش بالزاج. ثمن الاخوان، ثمن هوته، ثمن ممتاز، 57 مليون سنتيم، ثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض. شقه اللي صراحة قدامك ما كاينش ال vis-à-vis، وقدامك اخويا الشميسه ديال الصباح كاملة عندك. انا اخويا كيتعطاك séjour. قبل ما نشوفوا ال séjour وقبل ما نشوفوا l'installation ديال la télévision ديال ال séjour، غنشوفوا chambre parentale ولا la suite parentale واللي جاتنا حتى هي بهذا الجمال وبهذا الابداع. كما كنشوفوا tête de lit كيفاش مخدومة بال bardage. وهنا كيتعطاك اخويا la salle de bain ديال chambre parentale واللي بال miroir ديالو électrique، vasque كما كنشوفوا حتى هو رائع. وهنا الرشاش من نوع الممتاز. انا خويا شوف ليا la finition، يعني finition داويه على راسها. حنا في la suite parentale اللي السريجم ديالها كيشوف في la cour. وهنا عندك بلاكار، ثلاثة ديال البيبان، ثلاثة ديال les portes، يا سلام، داويه على راسها. شوف ليا الاطلاله الجميلة والرائعه على la cour اللي جانا كبير في 20 mètres carrés، اللي عنده l'accès ديالو من la cuisine. تفضل معي يا مولاي. هنا كتعطاك l'installation ديال la télévision ودير لك هاد البيفي اللي جانا واعر. وقدامك هنا هذه ال séjour، جليسه على شكل L. بالنسبة للارضيه مخدومة بزليج من نوع compact 60 على 60. وهنا عندك ال chambre الثانية واللي يمكن لك تفرش على شكل جلسه صغيرة وعلى شكل صالون صغير. علاش؟ لانه ما دايرش فيها les placards. او chambre ديال الوليدات اخويا اللي هي كما كنشوفوا جاتنا ب les placards ديالها. تفضل معي يا مولاي. عندما يبدع مقاول شاب ومهندس معماري فكتكون هاد ال finition هي راس السوق. انا اخويا شوف لي la finition. غنمشيو باش نشوفوا la cuisine، وسمحوا لنا بزاف. علاش؟ لان la cuisine مازال تقريبا ما تحيدوش من الاشغال، يعني ها انت مازال l'exo مازال ما ركبش الباب ديال la cour اللي l'accès اللي كيخرجك من هنا la cour. cuisine équipée، زوينه، ممتازه، مخدومة لك بالرخام من نوع جالاكسي. وعندك دخله ديال la cour من la cuisine. اذا سيادنا، هذا هو العرض ديالنا لليوم، شقه بالطابق الارضي، immeuble فيه R+3، مازال ما تباعت فيه حتى شي شقه. كنتمناو باش ان شاء الله يكون من نصيب المتابعين ديالنا الاوفياء، القناة عقارات السوالمي ولا دنيا ايموبل السوالمي. تهلاو ليا فراسكم وديما الجديد.